بلادي للشاعر المرحوم الشيخ أحمد محمد آل خليفة أأنت السحر أم أنت الجمال لقد تهنا بحسنك يا أوال صفاء قد صفت منه الليالي وسحر لم يصوره الخيال جنان بالأمان زاهرات تضاحك في مرائيها الجمال وشطان تراءى من بعيد على امواجها السحر الحلال تعانقت النخيل على ثراها فغارت من تعانقها الجبال وباتت ترقب الشطان ليلا لتسمع ما تبوح به الرمال فللاضواء همس مستفيض تصيخ له مع الرؤيا الظلال وللامواه في سمع الرواب عزيف للطبيعه وابتهال مسابح فتنه لو طاف فيها رفائيل لفاض به الخيال اوال معقل العليا وارض بها نبغت لدى الجل الرجال بها قوم اذا وثبوا لمجد تحقق من وثوبهم المحال وان قالوا على الايام قولا رايت القول تدعمه الفعال اذلوا المستحيل وبواوها من العليا على ما لا ينال أوال أنت للأمجاد مهد، تولد في مرابضه النضال، وذكرك من قديم الدهر غنى به في موكب الدنيا الجلال، سعيت إلى الحضارة من قديم، وهذا في الحياة هو الكمال، وهذا في الحياة هو الكمال. بلادي للشاعر المرحوم الشيخ أحمد محمد آل خليفة أأنت السحر أم أنت الجمال لقد تهنى بحسنك يا أوال صفاء قد صفت منه الليالي وسحر لم يصوره الخيال جنان بالأمان زاهرات تضاحك في مرائيها الجمال وشطان تراءى من بعيد على امواجها السحر الحلال تعانقت النخيل على ثراها فغارت من تعانقها الجبال وباتت ترقب الشطان ليلا لتسمع ما تبوح به الرمال فللاضواء همس مستفيض تصيخ له مع الرؤيا الظلال وللامواه في سمع الرواب عزيف للطبيعه وابتهال مسابح فتنه لو طاف فيها رفائيل لفاض به الخيال اوال معقل العليا وارض بها نبغت لدى الجل الرجال بها قوم اذا وثبوا لمجد تحقق من وثوبهم المحال وان قالوا على الايام قولا رايت القول تدعمه الفعال اذلوا المستحيل وبوؤوها من العليا على ما لا ينال أوال أنت للأمجاد مهد، تولد في مرابضه النضال، وذكرك من قديم الدهر غنى به في موكب الدنيا الجلال، سعيت إلى الحضارة من قديم، وهذا في الحياة هو الكمال، وهذا في الحياة هو الكمال.